بالصعاب الدور قالوا للرجال، بالصعاب الدور قالوا للرجال، وبالمهمة الصعبة معذورة المرأة. شلون زينب كملت دور الحسين، خل نشوف منين اجت هالمقدرة. وياي بالصعاب الدور قالوا للرجال، وبالمهمة الصعبة معذورة المرأة. شلون زينب كملت دور الحسين، خل نشوف منين اجت هالمقدرة. والجواب يقول، هاي امها البتول والابو المعروف الانزع حيدره، صورة من نورين صورها الجليل، صورة من نورين صورها الجليل، وبظلام النور ينجب جوهره. هاي زينب، هاي زينب فخر ربات الحجاب، وللفواطم والهواشم مفخرة. قبل آدم نورها بعرش الجليل، قبل آدم نورها بعرش الجليل، وخالق الأكوان اسمها تخيره. ويوم مولدها ابتسم ثغر الرسول، وكبر لها على المهد خير الورى. ورثت من امها وابوها اجمل خصال، هاي زينب الحرة الصابرة. لا تقل شلون ما طاحت عجيب، وهي مهدومة قوة ومتيسرة، ومن تطيح يطيح وياها السماء. يعني تتساوى الثريا ويا الثرى. ولا تقل شلون ما كانت تخاف، ولا تقل شلون ما كانت تخاف، هاي اخت عباس سبع القنطرة. هاي زينب بنت علي وللشام روح، وشوف قبتها العظيمة منورة، انشد عليها ويرد عليك الجواب. هاي تتسمى الأميرة الظافرة، هاي تتسمى الأميرة الظافرة. والآن مع مسك الختام مع الرواديد الأعزاء خدمة أبي عبد الله الحسين، الملا عبد العظيم النجفي والرادود علي الضيغمي، نستقبلهم بالصلاة على محمد وآل محمد. أيضا نبارك لكم ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جعلنا الله وإياكم إن شاء الله من السائرين بخطى العقيلة زينب سلام الله عليها، وخطى أبيها أمير المؤمنين وإخوتها الحسن والحسين، ورزقنا الله في قريب عاجل زيارتها إن شاء الله بهلاك اللعناء النواصب وشفاعتها يوم نلقاه، ببركة الصلاة على محمد وآل محمد. مجد مجد لزينب لا يرقى له أحد، لها الفضائل لا يحصى لها عدد، كأنها أمها حلما ومدرسة وعفة، ولها الأعداء قد شهدوا يا شعلة الحق مثل الشمس من طفأت يوما، وتاريخها لا زال يتقد. اسم يعانق صبر الأنبياء كما. بصوتها كل باغي راح يرتعد، تصب فوق رؤوس الحاقدين شظى فيخرسون، وفي أعناقهم مسدوا هذه العقيلة، فاخشع عندها شرفا يا مجد، إن لها الأملاك قد سجدوا. من كان حيدرة العلي أباها، ولدت ففاض على الإباء إباها، وتفتحت في غصن فاطمة زهرة حوراء تتبع بالسنا حوراها، ميلادها ميقات كل موله، صعد الحنين به إلى إسراها، لترابها أذن الإله برفعة، فاستأذنن لدى الوقوف إلها، واسجد وسبح ما تشاء، فعندها يستعذب التسبيح من وافاها. وإذا صعقت فعش كمالات الضياء، مثل الذي قد عاشه موساها، وقل السلام على التي مهما نقل لولا فليس تحيطها، لولاها زين الأب الكبرى التي حفظت لنا دين السماء، زين الأب الكبرى التي حفظت لنا دين السماء، رب السماء سماها، لا ينبغي ملك الحجاب لغيرها، لا ينبغي ملك الحجاب لغيرها، هي بنت من فخرت بها حواها، هي بنت من فخرت بها حواها، بين الحسين وبين عباس لها مسعا، فأين الدهر من مسعاها؟ حسبي حسبي أقول بها مقالة عاجز، لكنني متعلق بنداها. الله عظم في البرية زينبا، فبزينب إنا عرفنا الله، فبزينب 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 إنا عرفنا الله. صلوات. أباها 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 زينب سيد العزة، أباها أباها علم قائم بحد ذاته، أباها الغير الحور بنت حيدر، أباها أباها القلب ما يفتح أبواب التحية. صلوات. طبعا مشرفين اليوم خدام الحسين، الكل على الراس، منورينا وخادم الحسين ولا منتظر الله يحفظه. مشرفنا من النجف الأشرف الجسارة محضرك مولاتي حبيبي. این غنچه که زینب از خدا نام گرفت، این غنچه که زینب از خدا نام گرفت، از گلشن وحی رنگ و بو وام گرفت، از گریه شد آرام شو بر دست حسین، قلب همه کائنات آرام گرفت. شوکت به سیادت تو باشد زینب، جود و کرم عادت تو باشد زینب. امروز چی میخوایم از خدا؟ ای کاش که روز فرج آل الله در روز ولادت تو باشد زینب. زینبانه شكو خصلة ومناقب، زينبانه وغذانه أو غذانه بصفاته. زينبانه أنا جدي محمد، أنا جدي محمد. زينبانه كن صلوات بأعلى الأصوات مو ضعيفة. أنا جدي محمد زينبانه أخت عباس فخر الهاشمية. صلوات. طب القصيدة. جزاكم الله خير الجزاء. إن شاء الله مو تعبانين بعد بالتسعة إلا ربع بيها مجال، ها بعد أول الليل مولاي غاتي اول شبه زود شام بخوری در مال گرسنه میشه آقا. ما خورده میخونیم. ملا علي استادي موجود اني في محضره، ملا منتظر الله يحفظه خدام الحسين. هالليله فرحتنا بميلاد عزتنا. سهل يا صعب؟ ها سهل؟ يلا خادم فارسي هم میخونیم. چش. هالليله فرحتنا ميلاد عزتنا. تقدر ترفع ايدك؟ ارفع ايدك. بدورة همه دسته بالا، همه انشالله آقا امیرالمومنین دستتون بگیره. هله هالليلة فرحتنا بميلاد عزتنا، هالليلة فرحتنا بميلاد عزتنا، نفتخر من نقول زينب أميرتنا، نفتخر من نقول زينب. هالليلة فرحتنا، هالليلة فرحتنا ميلاد عزتنا، هالليلة فرحتنا ميلاد عزتنا، نفتخر من نقول زينب أميرتنا، نفتخر من نقول. صوت العز ينادي خامس من جمادي، يا دنيا اكتبي، يا دنيا اكتبي، ليلة وأحلى ليلة ميلاد العقيلة بنت أشرف نبي، بنت أشرف نبي، ومن الباري لينا يتنزل علينا النور الزينبي، النور الزينبي، ويا دنيا السعيدة بحجاب العقيدة ليلة حجبي، ليلة حجبي، حدر قمر أنجب كل الهلا بزينب، حدر قمر أنجب كل الهلا بزينب، أو باسم العقيلة اليوم تتعالى صرختنا، نفتخر من نقول زينب. هالليلة فرحتنا، هالليلة فرحتنا، هلا بميلاد عزتنا، هالليلة فرحتنا ميلاد عزتنا، أو نفتخر من نقول زينب أميرتنا، زينب. اي غصن العزة يولد، يغصن العزة يولد، زينب بنت محمد يتباهى الخلود، يتباهى الخلود، والعالم تهيب نور الابو زينب هز كل الوجود، هز كل الوجود. اخت العصمة هاي بيت اعظم ولاية، اخت العصمة هاي بيت اعظم ولاية، عنوان الصمود، عنوان الصمود. ونشوف بحفلها حور الجنة إلها، ونشوف بحفلها حور الجنة إلها، تنثر بالورود، تنثر بالورود. حوراء إنسية، حوراء إنسية، هاي أغلى علوية، حوراء إنسية، هاي أغلى عيدة، عيدة، حوراء إنسية، هاي أغلى، هاي أغلى. أبحب زينب الحوراء تلهج قصيدتنا، نفتخر من نقول زينب. هالليلة فرحتنا، هالليلة فرحتنا، ميلاد عزتنا، هالليلة فرحتنا، ميلاد عزتنا، نفتخر من نقول زينب أميرتها، زينب أمير شعرها حيدر الزبيدي. بدرتنا الفريدة هالليلة الصمدة، بدرتنا الفريدة هالليلة الصمدة، دلال انشراح، دلال انشراح، بثينا التهاني وكتبنا الأماني، وإعلنا الفرح، وإعلنا الفرح. حب ماكو مثيله وباسم العقيلة، كل شيعي صداح، كل شيعي صداح. خدمتها اجينا زينبنا الحنينة، كل خادم رباح، كل ايدك هلا لبوة بني هاشم، شيعي صبح خادم، لبوة بني شيعي صبح خادم، أجمل عبادة هاي حبنا وخدامتنا، نفتخر من نقول زينب. هالليلة فرحتنا، هالليلة فرح، عيد ميلاد عزتنا، هالليلة فرحتنا، هلا نفتخر من نقول زينب أميرتنا، هلا زينب. هلا توأم للزكية ومن حامل حمية، من حامل يا توأم للزكية ومن حامل حمية، معجزة الزمن، معجزة الزمن، ورثت جدها طه، ورثت جود اخاها، ورثت جدها طه، ورثت جود اخاها، هاي اخت الحسن، هاي اخت الحسن، هاي اخت الحسن. ها من حسين اخيها، من حسين واخيها، هيبتها عليها بايام المحن، بايام العز لبست وشاحه، هاي ام الفصاحه، هاي ام السنن، هاي ام، هاي ام السنن، هاي ام السنن. وترتلت آية وللمذهب الراية، وترتلت آية وللمذهب الراية، رغم الأمية دوم مرتفعة رايتنا، نفتخر من نقول زينب ايدك ايدك، هالليلة فرحتنا، ميلاد عزتنا، هالليلة فرحتنا، ورا ورا ميلاد عزتنا، نفتخر من نقول زينب أميرتها، هلا زينب أمير. زينب يبقى سرها مهيوب بعطرها، وبطول الدهار، وبطول الدهار. مولدها اعتنينا وبحبها قرينا. شنو؟ آيات الفخر، آيات الفخر، بجاه الحرة زينب ندعو صحنا يا رب ارزقنا الظفر، ارزقنا الظفر. او للمهدي دعانا يمتى يحل علينا المهدي المنتظر، أعلى أعلى المهدي المنتظر، مهدي المنتظر. مهدينا والنوره اشتاقينا لظهوره، هلا مهدينا والنوره اشتاقينا لظهوره، حب زينب الحوراء للمهدي بعتنا، نفتخر من نقول زينب أمين. وهالليلة فرحتنا بميلاد عزتنا، هلا هالليلة فرحتنا ونفتخر من نقول زينب أميرتنا، نفتخر من نقول. ای از غیب ترنم حضوری آمد، از غیب ترنم حضوری آمد، از قله آسمان چه نوری آمد. بعد از حسن و حسین در خانه و زینب چه فرشته صبوری آمد. رب صلی علی محمد محمد وآل محمد، رب صلی علی محمد محمد وآل محمد. فاطمه خندد چو بیند خنده ابوالحسن را، فاطمه خندد چو بیند خنده ابوالحسن را. هر که دارد دختری داند لذت بابا شدن را. بگو شکر خدا، بگو بی واهمه، مبارک یا علی بشارت فاطمه. دست بالا. مدد زینب مدد، مدد زینب مدد، زینب مدد. زاده قدر است و قدرش. اللهم فرج عنا یا الله. بعد دور روح نزور سيدتنا مولاتنا العقيلة. زاده قدر است و قدرش، مانده پنهان هم چو زهرا. عمه صاحب زمان زینب سلام الله ایها شده او زینت امیرالمؤمنین، شده او زینت امیرالمؤمنین. نخی از چادرش بود حبل المتین. دست بالا همه. مدد زینب مدد، بلند بگو مدد زینب مدد، زینب مدد مدد. هاليوم هاليوم نهني فاطمة، هاليوم هاليوم احكي، وهاليوم هاليوم نهني فاطمة، بارك لها. ها وهاليوم هاليوم نهني فاطمة. ها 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 مو من تالي زينب هاي هيبتها، مو من تالي هاي، مو من تالي زينب هاي هيبتها. زينب زينب سلطانة وأميرة من ولادتها، وبيوت الشرف والعزة ربتها أخوتها. ها عمي ها، وش تصير الحيدر رباه، شو تصير الحيدر رباه. يقول بميلاد العقيلة زينب الكبرى، بميلاد العقيلة زينب الكبرى، نهدينا التهاني، نهديها التهاني الفاطمة زهرة. بميلاد العقيلة زينب الكبرى، نهديها التهاني الفاطمة زهرة، وكل من عنده الحاجة ونبشرها اخوتها، وبصايا زينب مقضية، وبصايا زينب، وبصايا زينب مقضية، ها ها مقضية، وبصايا زينب. للأخوة الرواديد الأعزاء على هذه المدايح، جزاكم الله خير الجزاء، وشكرا لكم أيها الأخوة الحضور على هذا الحضور والتفاعل في هذه الحسينية. شكرا لكل الهيئات والحسينيات الذين شاركونا، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. ونقرأ هذا الدعاء كلنا لتعجيل الفرج. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك حجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا، ببركة الصلاة على محمد وآل محمد.